فاض الحنين يا صاحبي أنا بتكلم كأحد رجالات إصلاح في مدينة الخليل. والنور ينبض في الجبين فاض الحنين فاض الحنين فاض الحنين يا صاحبي فاض الحنين. والنور ينبض في الجبين فاض الحنين فاض الحنين. فلسطين منبت الرجال ومهد المحال، من طينتها المباركة يولد المستحيل، وما جبالها سوى رجال ثبتوا على مبادئ ذات عزة، وما شمسها إلا قوة أفكارهم وتطلعاتهم. وما ينفك التاريخ يعلن في كل عصر ميلاد رجال على أرض فلسطين ثبتوا على الحق ودافعوا عنه. ومن آخر من وقفوا على هذه الأرض من الأيقونات الشيخ عادل أبو عصب الحسيني أبو كمال عميد آل الحسيني، الذي كان ملتقى أنهار اجتمعت فيه كل صفات الرجولة والحكمة والتضحية والبسالة والقيادة الراشدة، حتى أصبح ملجأ وملاذا ومأمنا ومقصدا للعدل والإنصاف والرجاحة، فلم تخب له نار ولم يظلم عنده أحد. مش قضية هدول الناس، أرجو منك تحكمها بما يرضي الله، فهمت؟ ونمشي الأمور على وضع الناس اللي ما يرجع بعديها مش قبلها، وشكرا، فهمت؟ فإحنا خدامين لكل إنسان موجود فلسطيني حتى في غزة. طيب أبو كمال، ضربت جذوره أرض الخليل وامتد جذعه إلى القدس عاشقا، وعلى كل فلسطين صار اسما يطرح الخير أينما حل ويلحقه الثناء كلما ذكر. نبتت نخلته الباسقة وسط أحداث جسام مذ ولد في بداية عام 1953، واستطاعت تلك النخلة العالية أن تصمد في وجه الريح وتقوى أمام النكسات والنكبات التي فرضها العدو الصهيوني على بلادنا، ووقف أمام كل محاولات السلب وضياع الهوية، فكان حارسا أمينا ووجيها فذا في الحفاظ على النسيج الاجتماعي والسلم الأهلي من الانهيار، وأصبح علما من أعلام فلسطين في العرف الاجتماعي، ومحبوبا من كل من عرفه أو عمل معه. أنا رافقت أبوي يعني أكثر مساحة في الوقت وفي الذاكرة، 46 سنة. يمكن أكثر إشي، أكثر كلمة كانت تعز علي التلقائية، هي دائما هي أصدق، يعني إنك تحكي الإشي بتلقائية، مش قصيدة ومش إشي مرتب. أكثر كلمة وأقرب كلمة على لساني لما بمرض ولما أكون بحاجة تلقائيا بقول يابا حبيبي. يمكن وأمي أنا كتير قريبة لإلي يعني، بس لكن هون بقر وبعترف يعني إنه حضور أبوي كان في حياتي حضور قوي جدا، وفي نفس الوقت يعني يمكن كان قاسي في طفولتي، قاسي لكي يعني يخلق ويصنع رجال. وأكثر يعني شيء أنا بحب أذكرها لما يمر موقف علي هلا صرت أقول أنا ابن أبوي، يعني بكل هيك قوة أحس في قيمتها، إنه الأب بالفعل هذا الظاهر وهذا السند الكبير. لا تهجرينا فالعيش يصعب دونه وفراقه يؤذينا. الدهر يكسر من هوى ما بين وديان الهوى، ويظل ينتظر اللقاء في الحشر يوم الملتقى، ويظل فيه معلقا. وسنلتقي في الآخرة، وسنلتقي في الآخرة.
نشأ الشيخ أبو كمال حميد الخصال في بيئة مباركة وبين أكناف أسرة عريقة تحصنت بالعلم وجعلت كتاب الله بوصلتها ودليلها، فقد تعلم منذ نعومة أظفاره أصول العرف وهندسة فك المظالم، وتبصر أيسر الطرق المؤدية إلى الحكمة. أخونا المرحوم الحج عادل أبو عصب أبو كمال أحد أعلام السلم الأهلي وأحد القامات العالية ميدانياً، وهذا هو الأهم في رأب الصدع وإصلاح ذات البين، وأحد الرموز التي لا يمكن تجاوزها في حال الكلام عن حمل الرسالة المتعلقة بالأمن المجتمعي. هذا من الجانب الميداني. من الجانب الأخلاقي أخونا أبو كمال كان من الرجالات الذين فعلا نظيفي السيرة وطيبي السريرة، وكان يتمتع بكاريزما خاصة عنوانها الأول اللطف، واللطف لدى الشخص أحد سمات القيادة العالية. يعني كان بودي لو مرة من المرات أسبق أخوي أبو كمال بالتحية، كنت أتمنى مرة أسبقه هيك في البسمة، ما تجيش معي أبو كمال بده يسبقنا في التحية، في البسمة، في الكلمة الطيبة، في السلام الحار. أنا عرفت الأخ الحقيقة أبو كمال أبو عصب الشيخ عادل من خلال تردده على المدينة المقدسة، ومن خلال الدور الإصلاحي والصلاحي في هذه المدينة المقدسة، فهو من رجالات الإصلاح المعروفين في المدينة المقدسة وسائر الأرض الفلسطينية، وله مساهمات جمة حقيقة في ميدان الصلح وميدان الإصلاح. أبو كمال من النوعية الذي يحافظ على، حتى لو تحدث باسم أي أحد، أن يدفع ما عليه ويفوت ما إله، لأنه شيم الرجال ورجال الإصلاح يعني هذه، لأنه رجل الإصلاح إذا ما بده يكون قدوة أمثال أبو كمال يعني بيصلحش يكون رجل إصلاح. يا عالي الست يا شيخ المرجلة، وجولة تفقد وفي وجنازة مهيب للسما مزينة. يا أبو كمال يا أبو كمال يا كفة قط بجوح الغوالي، زادك زوادة للضيف مجملة، موزون هيبة ومجد، موزون هيبة ومجد، اسمك وذكرك في المجالس مفخرة. هو نصير المستضعفين أيا كان المستضعف، كان يقف وقفة رجل تقي ولوجه الله تعالى، سواء كان مع مسيحي أو مسلم أو غيره. الرجل كان لم يتوانى أبدا عن تقديم الخير وإصلاح ذات البين بين الناس. في الليلة الظلماء يفتقد البدر. احنا افتقدنا رجل كان من الرجال الأوائل في العمل العشائري والسلم الأهلي، كان رجل تقي جريء كريم. كان في معظم العطاوي اللي بتصير في محافظات الوطن هو على امتداد الوطن حتى على امتداد الأردن، كان الأخ أبو كمال الله يرحمه العمل العشائري معه، وكان رجل من رجال من أركان السلم الأهلي اللي يعتمد عليها في محافظة الخليل وفي الوطن. أبو كمال كان بيته مفتوح ليل نهار لحل القضايا، قضايا الناس. وانت بتعرف في الأيام الأخيرة في السنين الأخيرة كان يعني كنا نفتقد رجال مثل أبو كمال، وكان سادد الثغرة، وكان رجل من الطراز الأول أو من بقدر أصنفه من الخمس الأوائل في الوطن اللي فهمانين في العشائر وقوانين العشائر، وكل قضية له قانونها عنده العشائري المأخوذ عن الآباء والأجداد، وكان ما يصعب عليه ولا قضية. إن شاء الله في ميزان حسناتهم، وإلى أبو الشهيد لك جنان النعيم بإذن الله. درس في مدارس فلسطين، نهل من مناهجها الوطنية، وانخرط في العمل الوطني، فصمدت عروقه الضاربة في الأصالة. رحلت فينا يا فرات الدمع، يا كوفية الشمع.
رحمة والدنا تعلمنا منه أولا المصداقية، بأن نكون أصحاب مصداقية مع أنفسنا ومع الآخرين. تعلمنا منه أن نكون إحنا محترمين، ما نطلب من الناس تحترمنا، إحنا نحترم أنفسنا. تعلمنا منه الجلد، وتعلمنا منه أنه نكون يعني أشداء قويين، نواجه الصعوبات ونواجه الأمور كلها. تعلمنا منه أنه نحب بلدنا ونخدم في بلدنا. تعب كثير في حياته، وأنا بقولها باستمرار، ياما كان ينام تعبان، وياما كان ينام عيان ومريض، وياما كان ينام منهك وزعلان، وياما يكون نايم وهو غضبان، وياما كان ينام وهو مظلوم، لأنه الحق هو الله، وإرضاء الناس غاية لا تدرك. فإن شاء الله هجرته تكون لربنا عز وجل. أبو كمال الله يرحمه كان مدرسة في العلوم العشائري، يعني يمكن ما فيش على مستوى 2 أو 3 في كل البلد في العلوم العشائرية. مع ذلك أنه كان في آخر حياته إذا تعرض لقضية ترك كل ما يعلمه العلوم العشائرية ورجع للعلوم الشرعية. من أول لحظة تعرفت عليه أدركت كيف هذا الإنسان كانت يتمتع بإنسانية بكل معنى الكلمة. بالتالي كان إنسانا لطيفا، وكان يخاطب قلب الإنسان الآخر اللي كان يجلس أمامه. هذا شيء مهم. كان شيخ عشائري بكل معنى الكلمة حسب مفاهيمنا القديمة. بالتالي كان إنسانا يجمع ولا يفرق. عاصر الجيل القديم من رجالات الإصلاح في السبعينات وفي الثمانينات. هو كان أصغرهم سنا، وهو كان في جيل أبنائهم في هذاك الوقت. عرفت أبو كمال وهو شاب صغير، أنا في السبعينات على ما أعتقد. كنت ضيف عند أبو كمال برفقة الأستاذ الفاضل المرحوم رجب حامد أبو عصب. قال لي بدي أخذك نضيف، بدي أوريك هالشاب الحليوة، الشاب الطيب، وراح تتعلق في حبه. وأخذني رجب أبو عصب ورحنا في سنة 70 الحكي هذا. وكان الساعان أبو كمال كان شاب، وفعلا يعني النور بده يفوت من وجهه، شاب حليوة. ولما يتحدث يعني كان حديثه أكبر من سنه. وأبو كمال كان من العظماء، ويستحق أن يذكر اسمه في كل زمان ومكان. وإحنا كاختياريس عشائر بدنا نجري نريح الناس. اللي أخذ عطوة وحط كفيل بده الكفيل يقوم في واجبه. وكان المرحوم رحمه الله سبحانه وتعالى من الرجال ومن القلة الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويصدعون بالحق ولا يخشون في الله لومة لائم. وكان صاحب رأي ومشورة. أبو كمال رحمة الله عليه صديق لوالدي الشيخ سرحان، ولما توفي والدي في سنة 96 احتضنني كأب. أبو كمال وقف بجانبي واحتضنني حتى أصبحت يعني من أحد أعمدة القضاء في فلسطين. أبوي يعني كان دائما كل شيء يقول بدي إياه بسرعة، لأنه أنا جيت ابن 7 شهور. معلومة كتير مهمة، جاء بكير ورحل بكير. مرة من مرات أنا أسأل في لقاءات فضائية على التلفزيونات إنه مين مثلك؟ فحطوا لي 3-4 أسماء معروفة. قلت لهم لا، أنا أولا مثل الأعلى هو أبوي، والدي مثل الأعلى، لأنه هو أول حروف الأبجدية العطاء، وهو أول الكلام، وهو أول الثقافة، وهو أول ما تمرست شو يعني الحكمة وشو يعني كيف تتكلم وإلى آخره. برحيله. وفعلا يعني الله سبحانه وتعالى لما يقول فإذا جاءتكم مصيبة الموت، عمليا وحقيقة كلام الله سبحانه وتعالى. فقداننا لأخي أبي كمال ويعني بهذه الطريقة الفجائية، لا أقول
خسارة بقدر ما أقول فعلا يعني آلمنا وأحزننا. ولا أقول ترك فراغا، لأن البركة في المجتمع وربنا سبحانه وتعالى أعطى، لكن أقول وأؤكد أننا فقدنا رجلا مصداقا عفيفا تقيا نقيا لا يعلم بالسرائر إلا الله، يعني ولا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. أمر بالمعروف، ساهم جدا في عمل هذا المعروف، ساهم. أما الصدقة فهي بين العبد وربه. نذهب إلى إصلاح بين الناس. لقد كان فارسا ميدانيا عمليا مواصلا متواصلا في يعني رأب الصدع وإصلاح ذات البين. ولا يعني قليلا ما أقول أننا ذهبنا إلى مشكل أو عطوة دم أو عطوة كذا أو كذا أو كذا. بديش أقول قليلا، لا بل نادرا أن لا نرى أخونا أبو كمال يصول ويجول. موضوع الإصلاح زي ما حكيت لك هو طاعة وصدقة، والعمل المجتمعي في الحياة. يعني إحنا رجالات الإصلاح من الناس اللي تميزوا في الدنيا، وربنا رايح يميزنا في الآخرة. فهذا الرجل حمل على عاتقه هاي الرسالة العظيمة. أنت لازم تفتخر، وكلنا نفتخر في أبو كمال، لكن في النهاية هذا أمر ربنا. لكن إحنا بالنسبة لنا بنرتاح للعمل الطيب والمجهود اللي قام فيه المرحوم أبو كمال في موضوع الإصلاح. بعض الأشخاص وبعض الناس بنقول إنه هذا مات، وبعض الأشخاص بنقول هذا لم يمت لأنه حضوره موجود. فأولاد أبو كمال جميعا من الكبير إلى الصغير هم قدوة، وأنا بلتقي معاهم، وبعد ما توفى المرحوم التقيت معاهم. أنا رأيت فيهم النخوة والأصالة والعراقة والطيبة والابتسامة اللي اقتبسوها من رحمة الوالد. وهذا بدل على أنه البيت بإذن الله سيبقى مفتوح. هذا البيت إن شاء الله من البيوت اللي ستبقى عامرة، لأنه البناء كان على أساس متين. ورحمة أبو كمال هو غالي على الكل، وكان يتعلموا من الناس دروس في الطيب والأصالة والكرم العربي الأصيل. بجاي نزعل هذول الشباب غاليين علينا الوقتين، واللي في التراب برضه غالي عليه اهله وعلينا. الميت قابل وبعد يرضى بالجميع زمان قاعد مش تكسب صلاة النبي. انا بتعلم منك، انت في مقام الوالد، واحترمك احترام والد يا ابو كمال. انسى كل الضياء او ادخلوا بلقاء وزيارتي مثواه. ربما انسى سنين حياتي، ربما انسى قلبي هناك. اترك كل كياني وروحي الا غرامك الا هواك. اليوم الصبح بقول لي يابا طيب صاحبك وين راح؟ اللي كان يلبس حطه وكبر. كنت اخذ الولد معي عنده على الدار ويفرفش وياه ويضحك هو الولد. لحد الان الولد مش ناسي رحمه ابو كمال. انا يعني اذا بدي اوصف ابو كمال لا اعطيه شيء مما يستحق. معظم العطاوي اللي بتصير في الخليج 99% ابو كمال حضر. ليش؟ لانه ثقه الناس فيه. الناس عندها ثقه، كانت كل الحوادث تتوجه له، بصير عنده حادث تتوجه. انت بتعرف لما بده يجي واحد لنافذ الجعبري او لمحمد المصري او لايات واحد بروح لوش بده يكون ثقته قويه فيه، فكان يتمتع بالثقه بين الناس. قبل 11 يوم من وفاته كان رايح على الأغوار في منطقة طوباس عشان غاد في موجود دم ما بين عيلتين. مش مكلف من حدا، لكن هو لما سمع في الموضوع وعد اللي سمع منه انه يروح يحاول يحل الموضوع. بالفعل سحب حاله وطلع ويميت يتعرض لوعكة صحية عشان ارتفاع درجة الحرارة. فلما روح سمعت منه فقال له يابا يعني انت شو وداك على
الأغوار طباس. هذا كلام قبل عام إلا 10 أيام أو يمكن هاي زي هيك الأيام. فقال لي يابا أنا مع الله طالع. بقول له طيب ماشي، أنت مش مكلف. قال لي ربنا كلفني. قلت له يابا بس بتعب عليك. قال لي بقول لك مع الله وربنا كلفني. أنا عملت إشي بالنسبة إلي أهم من كل عمري. دم عمره 5 سنين بنيت له جسور وأساسات وغيري هقيت بكمله. بقول له بس تعب عليك يابا. قال لي بالعكس أنا أكتر يوم مبسوط بحياتي على الموضوع هذا إني نهيته. الرجل كان يتمتع بشخصية فذة، بشخصية مرموقة، بشخصية يكن لها الاحترام من أهالي القدس عامة، ولذلك كان هو العنصر الرئيسي في قضايا القدس، ولن يستطيع أحد يتجاوزه في منطقة القدس. لا هو ما شاء الله عليه يعني كان رجل عنده اطلاع واسع على الأعراف والتقاليد العشائرية. وطبعا الأعراف والتقاليد العشائرية والإصلاح العشائري والإصلاح الاجتماعي والمجتمعي هو يرتكز بالتأكيد على تعاليم ديننا الحنيف وعلى شريعتنا الغراء والسمحاء. شو تعلمت من أبوي؟ تعلمت أول شيء العطاء، تعلمت أن لا أستسلم، تعلمت الجلادة شيئا ما منه. كيف كان يعني أنا أتذكر لما توفى رحمة سيدي كيف قدر يدير الحدث بشكل كتير قوي. يمكن أبوي أطيب قلب، عنده كتير عاطفة، لكن أمام الآخر كان دائما بشكل عام عنده هذا الثبات الانفعالي، ثقة بنفس، أكاديمية ملكية. إذا ما جاش على القدس أهل القدس ينادوا عليه ليش مالك ما جيتش؟ كان يعني يجي مشان نشرب النفس. إذا ما كانش موجود ما نشربش الأرجيلة مشان نقول تيجي أبو كمال. تيجي أبو كمال مشان يشرب الأرجيلة، يكون اللي بيشرب أرجيلة واللي بيشربش أرجيلة بنتظروا أبو كمال مشان يسمعوا حديث أبو كمال. فكان القدس تحبه، يومي ساعة صبحية لازم يكون موجود في القدس، لأنه القدس بتحبه، حبته زي ما هو حب القدس. أنا لن ولن أنسى هذا الرجل العظيم. يا صاح فقدكم أرق كاهلي، وغدت حياتي غمامة لم تنجلي. يوم به عند الخلائق ينجلي، عندي ب1000 عد. الله أن يكون في جنات الخلد والناس تحتدي في اللصام عند الخلائق ينجلي، عندي ب1000 عده. آخر 20 يوم هو مسافر ويعلم أنه ميت ويتصرف في كل شيء بأنه ميت. يعني هو حكى كل شيء ووصف كل شيء وهو عمل كل ما يلزم. وأنا وإخوتي ما عملنا أي شيء بعد وفاته لأنه هو رتب كل شيء. هو زار كافة الأرحام اللي قدر يزورها أو بالتلفون، الرحم اللي له وفق الشرع أو كمان من أصدقائه المتوفين راح اطمن على أبنائهم وبناتهم. فقال لي بدي أطمنك في هذه الكلمة، أنا باستمرار بضلني أعيدها وبلاجي فيها ربنا. هاي الكلمة شو قال لي؟ قال لي يابا بدي أطمنك، أنا أملي بربنا كبير ورصيدي عنده انتوا كلكم بتعرفوهوش. هاي طمأنينة إلهية لأبنائه لأنه عارف حاله إنه راحل. هذا الخاتم كان آخر شيء يلبسه رحمة أبوي، كان في إيده. وأنا قصته إنه أنا لما ذهبت عنده بآخر مشوار، أنا بحب التصوير، بحب أوثق، والصورة كلها الدنيا صورة. فصورته وكأني ميزت هذا الخاتم، ميزته، صورته وهو مسوي في إيده بهذا الشكل، وأصبح الخاتم الصورة الأخيرة كانت في هذا الخاتم. فرأسا أول ما وصلت البيت أنا أخذت الخاتم ووضعته في إيدي، يا رب إني أصون هذا الخاتم
ويكون أبوي دائما موجود في قلبي. وهي سيته كمان، هاي سيته، شرحت سيتي. كان كتير مرات كتير يكون معي ألم حلو لازم ياخد الألم قلبي زي العسل. وأيضا الساعات كان أكون لابس يقول لي حلوة اشلحها يلبسها، لكن هي ساعة سيته ساعة آخر ساعة كان لابسها. فأنا بقدرش أوصف لك سعادتي وقديش راحتي لما أنا برتدي الخاتم والساعة، صاروا يشكلوا إلي حالة خاصة. كنت وكنا كبيارة الدفء في أرض النشيد، وذهبت وحيدا واثق الخطى، ملاكا طاهرا شهيدا حاضرا، وخلفك حفرت في مآقينا أتلام الذكريات، وأطلقت أسراب القداسة فينا، وحنيت بالدمع أسرار الجهاد. يا أبي يا ملاذ بوحي، يا سفينة جرحي، بك نقطع هذا الخراب ونعلق تعويذة النور في كل باب. أبو كمال سيرة ومسيرة لبطل اجتماعي فلسطيني يستحق أن نستذكره دائما بما يتصف به من صفات الاستقامة والبساطة الآسرة. رجل في زمن قل فيه الرجال، قاوم بالحكمة والكلمة الفصل، فارتفعت عنده المظالم واستقام الرجال. رحم الله أبا كمال، وأدام سيرته العطرة نهرا يسري بين الناس ينهلون منها ضالتهم، سيرة رجل تقف منارة بين العشائر والقبائل جيلا إثر جيل. هو بيقدر يقول على الطيب مش طيب، وبعدين ربك بقول الطيبات لله. نسأل الله أن يتكلل هذا الطيب بصدق النية، وأسأل الله أن يكون في كل الوطن السماح والعفو بداية إلى نهاية. واليوم بنعده كرم هذا، وإن شاء الله ربنا بعوضهم في الجنة. يا عين فلتبكي بحرقة واضرب في دمع الحنين، وابكي رفاق الدرب من ساروا للعلا